السلام عليكم ومرحبا بكم في هذه القصة هذه غادي نهضروا على واحد الشخصية دارت بوم في العالم اسمها رضوان الفايد. رضوان الفايد هو الشخصية اللي ضربت 4 ديال البنوك بلا ما يخاف لا من كاميرات ولا من بوليس، وكان كيخرج شواكش ديال الفلوس قبالة البوليس وما كيخافش وما عنده حتى شي مشكل. وهذه الشخصية الوحيدة اللي كانت كتمشي تتفرج في الافلام ديال البراكاج وكانت كتطبقها وكيجيب الله التيسير. نهار اثنين البوليس غتوصلهم واحد الرسالة من البنك التجاري، المفاد ديالو ان واحد 4 الشخصيات ملتمين دخلوا باش يبراكيو باش يديو الفلوس من البنك التجاري. ما جاو البوليس يوصلوا لعين المكان تلقاو داك 4 ضربوا الفلوس ومشاو بحالهم، وهاد الفلوس كتقدر بقيمة ديال 3 المليار. ولكن الصدمه فين غتكون هو انهم فاش غيعرفوا الشخصيه شكون هي وغادي يكون هو رضوان الفايد. ولكن السؤال الاشكالي هو كيفاش كيخطط لهذا الشيء وشكون كيعاونو وكيفاش كيدير يهرب. هذا الشيء غادي يخلينا نبحثوا في الشخصيه ديال رضوان الفايد وكيفاش عاش حياته حتى ولا كيخطط بهذه الاستراتيجيه هذه، ولا كيفكر اصلا يخطط بطريقه اخرى ديال انه كيفاش يوصل يولي يضرب ضربات اكثر من هادو. رضوان الفايد زاد بين 6 ديال الخوت في فرنسا. الاب ديالو ما كانش عنده شي خدمه مستقره، كان ديما بريكولي، وكان الحاجه اللي كان كيجمعها كان كيف كنقولوا حنايا كيمشي كيخبعها في الزليجه، زعما كيخزنها. ووالديه قدروا يديروا ليه واحد المشروع صغير في الجزائر، وقرر انه غادي يرجع للبلاصه فين تزاد يعني الجزائر. مشى عند مرتو قال ليها باش تعلم ولادها ويجمعوا حوايجهم حيت غادي يوليو للجزائر ولادهم من بينهم رضوان الفايد. ولكن هو مراتو ما وافقتش وما بغاش تمشي معاه، وقالت له سير انت، انا راني غادي نبقى هنا في فرنسا كيف كنقولوا باللغه العاميه دابزو. هو يسمح فيها راجلها وقرر انه غادي يمشي للجزائر بوحدو، وبصح مشى للجزائر بوحدو وبقات المراه هي والوليدات اللي بينهم صاحبنا رضوان الفايد. وكيف كنعرفوا هنا في هذه اللحظه هذه ما بقاش شكون يخدم عليهم. اذا شنو غادي يديروا؟ غادي تنوض مي رضوان الفايد غادي تولي تخدم في الديور، وغادي تخدم في الديور الاجازه باش تصور واحد المصروف باش يلقاو ما ياكلوا. ولكن من بعد سنين مي رضوان الفايد غادي تكتشف انها فيها المرض الخايب، الله ينجينا وينجيكم. وفي هذه اللحظه غتبدا الحكايه ديال رضوان بحكم هو الاخ الكبير في خوتو قرر باش يخرج ينافيغي عليهم، وقرر هو يكون هو المعين باش يجيب ليهم ما ياكلوا، حيت حتى الوالده ديالو كتحتاج لدواء ضروري. بقى رضوان كل مره وفين كيبريكولي، مره هنا ومره هنا ومره هنا، وهاد الامور هذه بقات غاديه هكا لمده سنين. واحد النهار كيف العاده رضوان راجع للدار ديالو، دخل فتح الباب وكيف العاده مشى يطمئن على الام ديالو وشد فيها وبقى كينوضها. امي وامي فيقي يا امي، ما كتجاوبوش ومازال كيعاود امي فيقي والو. للاسف الام ديالو توفات وكانت بوحدها في بيتها وحتى شي حد ما جاب ليها الخبر. رضوان كانت عنده الام ديالو عزيزه وكانت قريبه ليه بزاف، وهذا الشيء اللي دفعو انه ما يبقاش عايش مزيان ودخل في مرحله ديال الاكتئاب. ما بقاش باغي يخدم وما بقاش باغي يهضر مع حتى شي حد، والعائله ديالو بدات كتفرق. داكشي اللي كان جامع العائله ما بقاش كاين، والاب ديالو ما عقلش عليهم وبدا حياته في الجزائر. واحد النهار رضوان غادي يتعرف على واحد الدريه، هاد الدريه من جنسيه فرنسيه، تعرف عليها مزيان، بقاو كيدخلوا بجوج كيخرجوا بجوج كيسهروا بجوج. هاد الدريه هادي كانت كتعجب بزاف رضوان، وخصوصا هي اللي كانت متكلفه بجميع المصاريف ديال رضوان، ومعها بدا كيحس بانه كيخرج من داك الحاله اللي كان فيها. واحد النهار وهي تسولو قالت ليه رضوان، قال ليها نعم. قالت له واش بغيتي دير الفلوس؟ بقى كيشوف فيها، قال ليها وشكون اللي ما باغيش الفلوس؟ قولي لي كيفاش نوصلوا لهاد الفلوس؟ قالت له واش تمشي معايا؟ قال ليها نمشي معاك. ملي وصلوا لذاك البلاصه بدا كيشوف رضوان بشي حاجات ماشي هما هادوك، وشي حاجات غريبين وشي حاجات كيوقعوا اللي هما انورمال. وهنا رضوان غادي يفهم باللي البنت الفرنسيه كتخدم مع العصابه اللي كتضرب البنوك، كتضرب الحوانت ديال الذهب، كتضرب اي حاجه غادي تدخل لهم الفلوس بالطريقه اللي هي سهله. رضوان عجبته الفكره والادرينالين تفرقع عنده. الدريه الفرنسيه شافت في رضوان وهي تقول ليه اش
بان لك رضوان؟ قال لا انا ما تخافيش انا معاكم واي حاجه درتوها انا كاين ونعاونكم فيها. رضوان كيعجبوه الافلام ديال البراكاج وخصوصا ديال السرقه د البنوك وكيعجبوه الحيال اللي كيدير الشفار كيفاش كيتور البوليس اي كيوهمهم زعما. وهنا المجموعه باش تدخلوا معاها قررت انها خصها تختبروا شنو داروا. عرضوا عليه انه غادي يضرب البنكه هو وواحد جوج اخرين، واحد غادي يتسناهم بالطوموبيل ورضوان وواحد خينا غادي يدخلوا باش يجيبوا الفلوس من داك البنكه. وهنا رضوان كان خايف ولكن داك المنظمه جات عند رضوان وقالت لي شوف حنا كيهمونا غير الفلوس، ما غادي نقتلوا حتى حد وما غادي ناديو حتى حد وداك الشيء اللي كاين. رضوان تشجع وقدر يضرب ديك البنكه بطريقه سهله وما يلقاش واحد المقاومه، وخصوصا من قال الموظفين ما تكونوش اغبياء، فلوس الدوله والحياه حياتكم نتوما، ما تخليوش حياتكم تدخل الخطر. وهاد الهضره سهلات على رضوان الخدمه وقدر ياخذ الفلوس بلا ما يجيو البوليس وبلا ما يدخلوا الامن ديال البنكه. داك العصابه بداو الخدمه الصحيحه وقرروا يدخلوا معهم رضوان كعنصر صحيح في المجموعه ديالهم. وواحد النهار قرروا انهم يضربوا البنك المركزي، اجتمعوا وبداو كيفرقوا المهام. هو ينطق رضوان قال لهم بلاتي وقف كل شيء وبقى كيشوف رضوان. قال لهم شوفوا انا عندي لكم خطه جهنميه غادي ندخلوا منها فلوس كثيره وما غاديش نتعذبوا بزاف وماشي بالطريقه التقليديه اللي غادي ندخلوا على البنكه ونبقاو داخل داخل فين شنو غادي نديروا وشنو غادي نفعلوا. وواحد العنصر من المجموعه قال لي قول لينا رضوان كيفاش غادي نديروا لهاد القضيه. هو يسولهم رضوان قال لهم قولوا لي شكون اللي كيتحكم في البنكه، واش الموظفين ولا المدير ديال البنكه؟ جاوبوه قالوا ليه المدير ديال البنكه. هو يعاود يسولهم رضوان قال لهم الارقام اي لي شيفر ديال البنكه عند من كيكونوا، واش عند الموظفين ديال البنكه ولا عند المدير ديال البنكه؟ قالوا ليه عند المدير. قال لهم يلا سمعوني مزيان، حنا غادي نستهدفوا المدير وغادي نستدرجوه باش ناخذوا منه لي شيفر ديال البنكه، عاد نضربوا ضربتنا باش تكون الضربه سهله علينا. كاملين عجبتهم الفكره وبداو في الخطه. وشكون اللي غادي يستدرج المدير؟ هي الانسانه او السيده الفرنسيه اللي جابت رضوان المره الاولى وقررت انها غادي تديه لواحد الدار. المدير تصاب بالقرون واستدرجاته وداته للدار كيف العاده اللي هما اصلا العصابه كاينين فيها. دخل السي المدير لقى العصابه كتسناه، شدوه ربطوه واستنطقوه. قالوا ليه غادي تعطينا الكود ديال الخزانه، وداك الشيء اللي وقع. المدير عطاهم الكود ديال الخزانه. هنا غادي يتحرك رضوان والرباعه ديالو ديريكت مشاو ضربوا داك البنكه وما خلاو فيها حتى شي سنتيم. وكيف كنعرفوا كاملين الفلوس اللي ما كتضربش عليها تماره كتمشي كطير خصوصا الا كانت حرام. وهنا المجموعه غادي تعاود تفكر انها تضرب بنكه اخرى او دير عمليه اخرى، ولكن في هذه اللحظه تزادت الحراسه على جميع الابناك وداروا فيهم جهاز الانذار كاملين باش يصعب على اي واحد يدخل البنكه. ولكن السي رضوان غادي يتفرج الفيلم اخر وغادي يطبق طريقه واحده اخرى. مورا العمليه الاخرى المجموعه ولات كتيق في رضوان بزاف ولاو عاطينو زمام الامور ولا هو اصلا اللي كياخذ الحصه الكبيره فيهم. قال لهم هاد المره ما غاديش نضربوا البنكه، غادي نضربوا طوموبيل اللي كتدي الفلوس للبنكه او كتخرجها. وما يسولوه قالوا له كيفاش غادي نديروا لها، مع العلم ان داك الطوموبيل كتمشي محظيه وكتمشي غير في طريق اللي عامره. وهنا غادي يطيح عليهم فكره واحده اخرى. قال لهم غادي نلبسوا اللباس ديال العمال يعني الاشغال ديال الطريق وغادي نوقفوهم وغادي ندوزوهم الطريق اللي عندنا بها الغرض. موراها غادي نشدوهم تما وتما نضربوا الضربه ديالنا. والحاجه اللي كتصدم هي ان نجحت لهم الطريقه ونجحت الخطه وضربوا الاموال البايضه عاوتاني. ولكن كيف كتعرفوا الناس في حال هادو ما كيقنعوش وما كيشبعوش. رضوان بدا كيشوف بعيد وبدا كيكبر المجموعه. وكيف كتعرفوا اي واحد انضم للمجموعه خصو يدوز من الاختبار اللي داز منه هو في الاول. هنا دخل معهم واحد العضو جديد وباش يختبروا الولاء ديالو عطاوه يضرب واحد البنكه وغادي يكون معاه حتى رضوان. ولكن داك العضو غادي يفشل في الاختبار. ومنين تم القبض عليه داوه للتحقيق. واثناء التحقيق قرب 4 ديال السميات، من بين داك 4 السميات اسم رضوان الفايد. وتم الاعتقال ديال رضوان الفايد بعد ما هرب في سويسرا وحكموا عليه ب 32 عام ديال الحبس. ايه سيدي سالت القصه ديالو؟ لا سيدي ما سالاتش. القصه ديالو عاد غادي تبدا وعاد غادي تبدا الاثاره والتشويق. رضوان الفايد تشد في 1998 ولكن في 2009 طاحت عليه واحد الفكره باش يراسل جمعيه حقوق الانسان ويقول لهم باللي غير الظروف اللي خلاته يدير هذا الشيء وان غير عائلته والفقر ديالهم هو اللي دفعوه باش يدير هذا الشيء. وداك الشيء اللي وقع الجمعيه تعاطفوا معاه وضغطوا على الدوله وتم الافراج عليه. ومنين خرج قدر يدير كتاب على حياته. منين تالف داك الكتاب تباع بزاف ولا رضوان
مشهور بزاف في فرنسا وكيعيطوا عليه بزاف القنوات الفرنسيه. رضوان قدر يتزوج ودار واحد الوليد، ولكن في 2010 وماشي بزاف باش خرج، وستعود حليمه الى عادتها القديمه، ولكن هاد المره خطط، ولكن هاد الخطه ما نجحاتش ليه وتم الاعتقال ديالو ملي كان خارج من البنك. فرنسا ما تهناش من المشاكل ديال رضوان ومكتاب ليه يغرق ويتجرجر في الحباسات ديال فرنسا. رضوان الفايد بعد ما تعتقل غادي يهرب ليهم من الحبس جوج ديال المرات. الاولى رضوان الفايد قدر يصنع قنبله وفر كاع البيبان ديال الحبس، وداك هذوك السجناء اللي معاه قدر يديرهم دروع وقدر يهرب من الحبس، ولكن الطوير ديالنا ما قدرش يهرب، عاود شدوه من بعد اسابيع وردوه للحبس ديال فرنسا. والثانيه هي اللي غيدخل واحد من خوتو وجاب هليكوبتر ودخل بها للوسط ديال الحبس وقدروا يهربوه، ولكن الاستخبارات الفرنسيه ما كتخفى عليهم حتى شي حاجه كيف ما كتعرفوا. من بعد شهر قدروا يكشفوا المكان ديالو ومشاو ليه حتى للدار وجبدوه من قلب دارو. وهاد المره قررت فرنسا انها ديرو في سجن انفرادي ودارت عليه جميع الحراسات وتم ضرب 39 عام ديال الحبس. تخيلوا معايا 39 عام ديال الحبس وانت تحت الكاميرات ومراقب وعندك المينوطات في يديك ودايرين لك فحال شي كلب. وفي هذه اللحظه اللي كنعاود لكم انا هذه القصه مازال دابا كيضرب الحبس، وكنت تشوفوا وجهه كيف ولا بسبب الضغوطات اللي عليه غادي تشمئز وجهه. نتلاقاو في حلقه جديده ان شاء الله ومع قصه واحده اخرى.